السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم لدينا حوار للناخب الوطني جمال بلماضي مع القناة الإذاعية الثالثة الجزائرية. قبل أن نبدأ، أرجو منكم الاشتراك وتفعيل الجرس، وللذين يعملون ديسلايك أن يتفضلوا ويتركوا تعليقات عن سبب عدم إعجابهم بالفيديو. لنبدأ على بركة الله. 11:10 والنصف دقيقة على قناة الإذاعية الجزائرية الثالثة. سيداتي سادتي، يومكم سعيد. شكرا لمتابعتكم لنا وثقتكم بنا. مثل كل يوم جمعة نستضيف اليوم وحتى منتصف النهار المدرب الوطني جمال بلماضي. إذا بعد تصفيات كأس إفريقيا للأمم التي نجح فيها المنتخب الجزائري في التأهل للمرتبة الأولى ب14 نقطة، تاركين وراءهم وبعيدا زيمبابوي بأقوى هجوم ب19 هدفا وبقبول 6 أهداف فقط. سنتكلم أيضا عن تصفيات كأس العالم والتي ستبدأ في شهر جوان، ونتكلم عن كأس إفريقيا التي ستبدأ في جانفي 2022. فترة ستكون مفصلية، حيث سينادي على 90% من اللاعبين الذين ينشطون بالخارج. كل هذه الأسئلة وأخرى سوف نطرحها على المدرب جمال بلماضي الذي سيكون معنا اليوم. جمال بلماضي، شكرا لوجودك معنا اليوم على المباشر. يوم سعيد. السلام عليكم. إذا جمال بلماضي، لقد قلنا في البداية مشوار استثنائي للمنتخب الوطني الأول في المجموعة ب14 نقطة كأحسن هجوم ب19 هدفا سجلت في 6 لقاءات. هذا يعطينا معدل أكثر من 3 أهداف في كل لقاء، وكذلك تحصلنا على 6 أهداف فقط دخلت فينا. هل تظنون أن المنتخب من خلال هذا المشوار لا زال هناك له مجال للتطور أكثر؟ بالطبع. حسنا، نحن قمنا بمشوار جميل، واللاعبون قاموا بعمل كبير ومثير للاهتمام في مركز سيدي موسى حسب ما أتذكر. وفي الماضي لم نكن ملزمين بالقيام بهذا النوع من المشاوير، وبعد هذا النجاح يمكننا القول بأن اللاعبين حقا عملوا المطلوب. لقد وجدنا أنفسنا في بطولة مصغرة للتأهل لكأس إفريقيا، ورغم فوزنا بالطبعة الأخيرة 2019 لم يضرنا هذا الشيء، وهذا فعلا مؤشر على التركيز والمسؤولية. إذا كان علينا العودة للعمل ونجيب بأننا لازلنا نتقدم. إذا أنا متأكد من أن هذه المجموعة لا زال لها هامش للتقدم، وإذا أردنا الذهاب بعيدا يجب علينا أن نفعل الأفضل أمام منافسينا. إذا أنا لا أحب العودة ولا أحب التكلم عن أشياء في اللقاءات مثلا الحكام، لكن اللقاء الأخير ضد زامبيا كان من المستحيل علي ألا أتكلم عن الحكام. في الحقيقة نحن هنا نتكلم قبل أن تأتينا الضربة في تصفيات كأس العالم. هناك مثلا ضربة جزاء لم تحتسب، تخيل هنا أنها حرمتنا من نقطتين إضافيتين. هناك خطأ لنا وانقلبت هجمة معاكسة. كنت أقول لنفسي يجب أن نحصل على أكبر عدد من النقاط، ولكن الشيء الذي أود أن أقوله هو أننا يجب أن نكون سعداء بهذا المشوار وفي هذه الظروف، ويجب علينا شكر اللاعبين. إذن هذا ما قلته بعد اللقاء وأكدته اليوم. أنت قلت مشوار استثنائي وهنأت اللاعبين، ولكن في نفس الوقت ولأني تابعتك في لقطات بالبوليدة وفي لقطة التدخل من الخلف والخاصة ببن ناصر أيضا على ضربة الجزاء التي لم تحتسب لبنجاح، أنت صعدت وقلت ليس من الطبيعي هذه المواقف من التحكيم. نعم بالطبع، هذا صار بالنسبة لنا فعلا مشكلة. أنا أجد هذا الشيء عجيب جدا حقا. عجيب جدا في مجموعة مؤهلة لكأس إفريقيا، في مجموعة من 4 منتخبات فيها 3 فرق تتشارك في حدود ترابية فيما بينها، وهناك 20 ساعة من الطيران ذهابا وإيابا للقاء كل فريق من هذه المجموعة. نحن حقيقة عملنا تحليل لكل المجموعات في تصفيات كأس
إفريقيا، لكن لا أظن أن هناك فريق من العشر الأوائل في إفريقيا سيكون مرشح في ظل هذه الظروف كالتنقل 20 ساعة من الطيران مع كل الفريق. إذا أظن أننا الفريق الوحيد الذي سافر كل هذه المدة. حتى كل فرق مجموعتنا يمكنها أخذ حافلات لعبور الحدود بينها، سواء بوتسوانا أو زامبيا أو زيمبابوي. لذلك هذا شيء صعب تصديق أنه حدث بالصدفة. هذا أول شيء. ثاني شيء، أتحدث عن مباريات تصفيات كأس العالم المقبلة، وحتى إن لم تبدأ، ولكن أود أن أتحدث عن الحكم البوركينابي وعن لقاء بوركينا فاسو ببوركينا فاسو. ماذا لو كان هناك احتساب للبطاقات التي أعطاها الحكم؟ ماذا لو كانت هناك بطاقة حمراء ضدنا في مباراة بوتسوانا مع العدوانية التي شاهدناها في اللعب؟ ماذا لو كانت هناك ردة فعل من اللاعبين مثل كل كائن حي؟ وربما كانت هناك بطاقة حمراء وبسببها سيكون هناك لاعبين لنا موقوفين. أنا لا أصدق من كل الجنسيات الموجودة في إفريقيا لا يوجد إلا بوركينابي ليعطوه لنا كحكم. إذا حتى نواجههم في الجولة الثانية لتصفيات كأس العالم سأبقى أطرح التساؤلات: هل هذه صدفة؟ بعدما نرى محتوى لقاء بوتسوانا نلاحظ أن هناك أشياء كثيرة سيئة. أذكرك بعدلان جديورة تلقى ضربة على الركبة، وأنتم تعرفون أن هذا النوع من الضربات تؤدي إلى إصابة بالرباط الصليبي. كل هذا لا نستطيع مواجهته بالصمت. كل الهجمات التي أتت بعدها خرجت بسلام، لأني أذكر اللاعبين مرارا وتكرارا بالهجمة التي أصيب فيها يوسف عطال. قلت هذا مستحيل، وليس لدي الرغبة في إعادة رؤية هذا في لقاءات أخرى. لذلك كما قلت، تراكم كل هذه الأشياء لا يمكن أن تنتهي إلا بفضيحة، مثل لقاء زامبيا. عدم عقاب حكم مثل هذا جاء للقاء زامبيا وقام بكل هذه الأخطاء ولم يهتم لأي أحد. لا أدري من أين أتى بهذه الشجاعة. لقد شاهدت الحكم الرابع دومبلي طوال اللقاء ينظر إلى اليمين، لم ينظر أبدا لليسار. للأسف لم يكن لدي كاميرا لتسجيل ذلك. كنا في جحيم، الكل كان واقف وتحت ضغط رهيب وهو لا يلتفت نهائيا. On l'a vu pendant le match. On l'a vu. كنا نرى ذلك أثناء اللقاء. حسنا، أنا لم أرى ذلك، لم أكن أتابع معكم على المباشر في التلفاز. إذا مع هذا الحكم، مع هذا المدرب والمدرب المساعد، الاثنين معا، أتحدث عن الاثنين معا. في الصبح نجدهم في المقصورة يشاهدون الحصة التدريبية، وقيل لي أن هناك أشخاص هنا وهناك من بعض الجزائريين، سبحان الله، لا أستطيع أن أفهم كيف أن نقول في النهاية أنها حرب جيدة. في أي وقت كانت هذه حرب جيدة؟ لا يوجد إلا نحن من نقبل هذا. يعني إفريقيا يجب أن تقبل الفساد وتعرفه على هذا النحو. نعم، يمكنني شراء اللقاءات. هناك الكثير من الذين قالوا في البلاطوهات الجزائرية هذا الكلام بدون حتى إخفاء ذلك، ثم نقول أنها حرب جيدة. هناك مدرب مساعد من الفريق الخصم ندد بوجود بتشاكر، وأنا في الجزائر العاصمة لم أفكر ولو ثانية بالذهاب إلى تشاكر. أنا أترك الفريق المنافس يأخذ ما يشاء في أي وقت يشاء. أنت تعلم أن إعطاء الحصة الأخيرة في وقت اللقاء للفريق الزائر وفي ساعة واحدة وفقط. أنا لم أطلب ذلك، لم أطلب حتى هذه الساعة، ولم أكن أبدا بتشاكر التدرب، وبقيت في سيدي موسى. ونحن بما أننا وطنيون في البلاطوهات، ومؤخرا قالوا أنها حرب جيدة. نعم، إنها حرب جيدة بالنسبة لهم لأن المستوى لديهم متوسط. نعم، إنها حرب جيدة بالنسبة لهم لأن مستواهم متوسط، لأنهم يتغذون على أفكار مثل يجب علينا أن نغش. نعم، يمكننا الغش، ما بين قوسين قانون الانتقام. أنا لا أؤمن بهذه المبادئ، والحمد لله، ليس بسبب هذا وفقط، ولكن بفضل احترام الروح الرياضية. نحن نلعب كرة القدم هكذا، ونحن نحصل على النتائج بعيدا عن الخوض في هذا الحديث. نحن لا نستعمل هذا اللفظ حرب جيدة. هي ليست حرب جيدة، هذا يسمى غش، هذا يسمى فساد الذي يجب علينا إدانته ومعاقبة كل ما يفعل ذلك.
بالعودة للحكام، مع مرور الوقت ومع تراكم هذه الأحداث سيصبح فضيحة. لقد أصبحوا لا يصفرون الأخطاء، يعطون بطاقات للاعبين لكي يخوفوهم، أو معاكسة اللاعبين لفظيا، عدم تصفير ضربات جزاء واضحة. كل هذه التراكمات ليست جيدة. أنت تعلم أن هذا ليس جنون عظمة، الكل يرى ماذا يحدث. Et ça peut faire sortir également les joueurs du match. نعم، وهذا يمكن أن يجعل اللاعبين يخرجون عن اللقاء، وهذا ينطبق على لقاء زامبيا. نعم، لهذا أنا أتكلم عن كل هذه الأشياء. لما تتراكم تذهب التركيز. لما ترى هذه الأشياء نحن نذهب إلى المجهول. الحكام يخرجون هكذا بدون عقاب. حكم لقاء زامبيا مثلا لا يجب أن نتركه هكذا بدون عقاب. حكم لقاء زامبيا من جزر القمر لا يجب تركه بدون عقاب. هو بالمناسبة يعمل في حياته الواقعية داركي. أقول لهم: يا سيدي الدركي، إذا كنت في الحياة هكذا كل يوم هذا يسمى بالفساد الخالص. إذا هذا لا يجب تركه. والحاكم البوركينابي نفس الشيء، لا يجب تركه. بصراحة صعب تصديق الأشخاص الذين يعينون هؤلاء الحكام لهذه المباريات من الأساس. من هؤلاء وكيف يعطون المباريات للحكام؟ كيف يعينون حكام لفرق تنافسية هكذا؟ بصراحة ليس هكذا تسير الأمور. كيف تضع 3 فرق من جنوب القارة والسفر إليهم بالطائرة بمدة طويلة، وكل لقاء نخرج منه بإصابات؟ هناك إصابة عدلان قديورة، هناك إصابة عبد القادر غزال، لم نخرج بلقاء بدون إصابات. إذا صحيح، بمصطلح آخر قلت حيث الجزائر في المرتبة الثالثة في القارة الإفريقية في تصنيف الفيفا، نحن في المرتبة 31 عالميا. أنت قلت أن الفرق الأكثر تصنيفا إفريقيا غير محمية. لا، لم أقل هذا، لم أقل كبار إفريقيا، قلت الجزائر بالضبط. إذا قلت الجزائر. لما تكلمت عن كبار إفريقيا ال10 الأوائل، ليس هناك فريق من الفرق هذه وقع في مجموعة فيها 3 فرق من جنوب القارة، والسفر إليها يتطلب 20 ساعة ذهاب وإياب. ليس هناك فريق هكذا، ليس هناك إلا نحن. لذلك من الصعب التصديق بأن كل هذه الأمور حدثت بالصدفة، في وقت أن هناك أشخاص يحاربوننا ويعادوننا. اعتداءات كهذه علينا هي جد خطيرة، يمكن بسببه الحصول على بطاقات حمراء وأهداف خيالية ضدنا. من يعرف كيف ما حدث لنا في لقاء زامبيا. وهناك حكام مثلا الكرة أمامه والخطأ يحدث أمامه، ومع ذلك لا يوقف اللعب. لما نجد حكم يربط حذاء لاعبي الفريق الخصم وفي نفس الوقت يعمل علينا ضغوطات مثل عدلوا الجوارب وأشياء أخرى سخيفة، يغضب اللاعبين من بداية اللقاء، هو في الجانب الآخر يركع ليربط حذاء لاعبي الفريق الخصم. D'un côté, il vient te mettre la pression, il vient t'énerver dès le début du match, et de l'autre côté, il s'agenouille pour mettre le lacet du joueur. نعم، رأينا الصور في شبكات التواصل الاجتماعي. نعم، وكذلك زملاؤه موجودون وهم يرون ذلك، وهو ليس حارس مرمى لكي لا يستطيع ربط حذائه. ما حدث بصراحة فضيحة. جيد جدا. أنا لا أتكلم عن كرة القدم، أنا أتكلم عن بلد قوي. أنا أتكلم عن الجزائر، أكبر بلد إفريقي يحسب له حساب. لا يمكنهم التسلية بنا هكذا. في وقت ما يجب أن نرفع المستوى، يجب أن نتصدى لهذا. نحن نعمل بجد ونحسب حساب لكل صغيرة وكبيرة، ولكن أمور كهذه تفسد كل شيء. هناك أشخاص يعرقلوننا، وأود القول أني لست من النوع الذي يبحث عن المشاكل ليجد الحل، ولكن هناك وقت يجب أن نضع الحدود، خاصة مع الحكام ومساعديهم الذين يحاولون إسقاطنا. أنت قلت أنك أرسلت تقرير الكونفدرالية الإفريقية للفت انتباه اللجنة مثل لجنة تعيين الحكام. هناك تصفيات كأس العالم آتية، ورجاء أحسن الاختيار. هناك لقاءات مهمة آتية في تصفيات كأس العالم. نعم، قمنا بعمل هذا الملف بعد مباراة زامبيا مباشرة، لنقول من يحترمنا بتعيين حكام بوركينابيين، ونحن سنلاقيهم في الجولة الثانية من تصفيات كأس العالم. هذا هو الاحترام الذي يقدمه لنا. جيد جدا.
في مرحلة ما يجب علينا التحرك. هم لا يهتمون بنا، هم لا يبالون بما نرسل لهم. أرسلنا لهم بعد لقاء زامبيا، فأتوا لنا بحكم بوركينابي في لقاء بوتسوانا. أتمنى أن أقابل أي منتخب من الصنف الأول في أفريقيا. أتمنى ملاقاة المغرب، تونس أو مصر، وهم يكونون لنا صعوبات مثل بوركينا فاسو في مجموعتنا. لكن لا أحب أن أجد حكام من هذا الصنف في التحكيم. هذه مباريات هامة في تصفيات كأس العالم. كل مرة صدفة، لا أدري كيف يتم تعيين الحكام من كل دول العالم. لا يوجد لنا إلا حكم من بوركينا فاسو. هذه نكتة بصراحة. هذا لا يعني كرة القدم، هذا يعني بلد بأكمله. هذا يعني حدث عالمي، حدث على ظهر الكوكب. إنه كأس العالم، لا يمكنهم المزاح معنا في هذه الأمور. هذا يعني بلد بأكمله، هذا يعني حدث يعني الكوكب كله. إنه كأس العالم، لا يمكنهم المزاح معنا في هذا الأمر. هذا خارج عن الرياضة. هناك أناس بواسطة كرة القدم يريدون خلق مشاكل ليس للفريق ولكن للبلد بأكمله.